بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير إن شاء الله. اليوم جبت لكم منتوجات إيرانية تجنن. إيرانية بس مو من هاي العادية، الأصلية العالمية. هذا مرطب ومبيض فوري هو وصابونته. شوفوا، هذا هو وهاي صابونته. وهذا مرطب ومبيض، نضارة وترطيب ينطي، مو مبيض فوري، هذا نضارة يعني دائمي. هنا عندنا مرطب ومقشر شفة ومورد، هذا اللي هو هذا، شوفوا هذا، وهذا اللون الأخضر واللون الأحمر، وهذا البنفسجي هم نفس الشي. وعندنا ركسونة، هاي النوعية خرافية، وهاي نوعية همينة ثانية مال ركسونة، هاي أمريكية. وهذا للأقدام، مبيض للأقدام، مقشر، يشيل الخشونة من الرجلين ويبيضها، يشيل المسامير اللي بالرجل، الخشونة للكوع، للعكس، العكس الأسود مثلا، الركبة. هذا مو طبيعي، يخبل. عندنا منتوجات والكمية محدودة عندي، يعني جملة درازن ما عندي، بس مفرد عندي، أبيع مفرد بس ما أبيع جملة. حبايب قلبي، للحجز والمعلومات على رقمي كلكم تعرفونه، 07829588893. هاي المنتوجات قدامكم. هذا نضارة ترطيب، وهذول النضارة وترطيب وتوريد للشفة. هذا معطر، هذا قلنا للأماكن الخشنة بالرجلين بالعكس. وهنا هذا همينة معالج للوجه، وهمينة مبيض فوري، شوفوا، وهمينة مرطب ويا صابونته. بالإضافة للركسانات الأمريكية عندنا موجود هذا اللون وهذا اللون. اللي يريد يستعجل بالحجز لأنه الكمية محدودة، يعني أنا جايبة فد مجموعة، مو جايبة درازن هواية، من كل شكل جايبة درزن درزن، لأنه بداية حاجة. اللي تريد تحجز على رقمي.